ضحكت على كم واحدة في حياتك؟ ليه ما بتقولي كم واحدة ضحكوا عليا؟ هقول لك دلوقتي. ليكي بليك شغلة؟ مش حلو دايماً نفرجي إنه البنت ضحية والرجال هو مفترس. ضحكت على كم واحدة عشان أعرف كم واحدة ضحكت عليك؟ لا ما أنا عمري ما ضحكت على بنت والله العظيم عمري. بقول مشاعري بقول، بس ضحكت ماني مجبور، مش مضطر إني أضحك على وحدة أنا مثلا مش حاببها. يعني تعيش نزوة وتقول لها أنت نزوة؟ أنا بتسلى دلوقتي؟ هل الرجال يعني بيقرر إنه بده يعمل نزوة؟ يعني قرر يعني لا مش أنا ما عملش نزوات. لا أنت بتعمل نزوات؟ لا. إزاي؟ لا ممكن علاقة حب بس مش نزوة. بس حياتك يا سيدي بتكلم زمان، بتكلم على أكيد أيام زمان. الطيش أكيد زمان كان في نزوات في حياتك. مش نزوات، علاقات حب مش نزوة. العلاقة الوقتية اللي بتبقى أيام بسيطة دي علاقة حب؟ بداية حب وبيروح مقطوع. تيجي ظروف بحياتنا، كلنا عنا ظروف. بس أنا من الأشخاص بمشاعري كثير صادق، ما بعرف كذب مشاعري وما بعرف أضبط مشاعري، لازم أعبر. يعني لو لقيت واحدة حلوة وشدتني حقول لها أنت شدتيني، أنت حلوة، أنا عجبني فيكي، بحكي. عرفت كيف؟ إذا كان الظرف مناسب، ظرف مش مناسب بخلي الموضوع لألي. كم واحدة ضحكت عليك؟ كم واحدة ضحكت عليا؟ واحدة. واحدة بس؟ واحدة. انت وبعدين ما هي كانش اللي ضحكت عليك ولا انت اللي ضحكت عليك؟ لا هي اللي ضحكت. بدون ذكر اسماء، الست اللي انت بتتكلم عليها طلعت في التسعينات وقلت انها مراتك وقلت انك انت متجوزها وقلت انكم انفصلتوا. هون هي ضحكت علي. ضحكت عليك ايه؟ قالت لك احنا اتجوزنا وانت شارب حاجه اصفرة؟ لا قالت لي قول انه احنا متجوزين ومين حيطلب الورق؟ فكانت غلطه كبيره بحياتي اني رضيت قول باحدى المقابلات مع الراحل حكمة وهبي انه انا جوزتها. وقلت كمان في الليل المفتوح. وقلت خلص مشيت الكذبه. مشيت الكذبه خلص. كان مساكنه ما كانش جواز. صح. كنت مكسوف وقتها تقول انها مساكنه. يعني مش مضطر اقول، عشان هيك قلنا زواج. فضلتوا 4 سنين مع بعض. يمكن هيك شيء تقريبا. تقريبا. سؤالي، خلفت منها بنت؟ لا. كنت معتقد انها بنتك وبعدين اكتشفت انها مش بنتك؟ هي قالت كده، بعدين عملت وجباتي طبيه، لا عارف، لا مش بنتي. لا لانه يعني الموضوع هيدا ما كان وقت اللي كنا مع بعض الحمل، يعني كنا خلاص تركنا. واظن انه الموضوع ما بدي احكي فيه. موضوع انتهى. اكيد. بس كنت متعلق بالطفله في الاول. انا اي طفل بشوفه بتعلق فيه. الاطفال بالنسبه لي نقطه ضعفي. ما عنديش مشكله النهارده انا اتبنى ولد او اتبنى بيبي وحبه قد ما بحب ولادي. ما خلفتش بنت؟ كان نفسك؟ يا ريت خلفت بنت. يا ريت خلفت. يا ريت. كان نفسك كانت تبقى بنتك بجد؟ من دون زواج لا، من دون زواج اكيد لا. كان نفسي يجيني بنت من مراتي، من جيهان.